11/6 الجيش العربي السوري باتجاه جسر الشغور. نحن هلا فوق سماء تلبيسه، ليك الذخيره، ليك قنابل، اكيد ما راح ترجع فيهم هاي. والله برعوا فيهم هدول. راح يتبرعوا فيهم. ليك الثاني، ليك الثاني. هلا صاروا 14 وحده، صاروا 14 وحده. راح يحرروا جسر الشغور. يحرروا الجولان هذول. صح، هذول ضيعوا بين طريق جولان. هذا الفيزيتور تل ابيب، بفكروا هون اسرائيل كلها من فوق. ليك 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 11/6، 11/6/2011، هي سماء تلبيسي. يوم السبت. ليك الذخيرة، هي الذخيرة. لا وين راحت؟ هي الذخيرة. وين البريات؟